بالفيديو اللي نزلته اللي بيحكي عن الساوند افكتس وانواع الساوند افكتس، في كتير منكم ناس سالوني كيف احنا ممكن ننزل هذا الشيء من اليوتيوب ونخلص الموضوع ونستعمله بسهوله وفري. اول شيء بتعمله هو انك انت بتفتح اليوتيوب، بعدين بتكتب فوق مثل ما انا كاتب مثلا هيد ساوند افكت، فلنفترض انه هذا الساوند افكت انا عجبني. بتروح على اول الفيديو، بعدين تنزل الشاشه من فوق، بتروح على سكرين ريكورد. هلا انا عم بعمل سكرين ريكورد اوريدي من التليفون، فما فيني ارجع اكبسها، فانا عملت سكرين ريكورد للساوند. بروح على كاب كات، بكبس على نيو بروجكت وبحط الفيديو اللي انا بدي احط عليه الساوند. نفترض انه انا حطيت الفيديو هذا تبعي اللي انا بحكي عنه، طيب انا بدي احط الساوند افكت اللي انا نزلته من اليوتيوب. بتكبس على اد اوديو اللي تحت، بعدين بتكبس على كلمه اكستراكت. بس تكبس على كلمه اكستراكت بتختار الفيديو اللي انت عملت له سكرين ريكورد من اليوتيوب اللي هو اوريدي فيه الساوند افكت اللي انت عجبك من اليوتيوب. نختار امبورت ساوند اونلي مثل ما نحن شايفين تحت. شفتوا هيدا الساوند ويف هيك اللي طالع؟ هذا هو الساوند اللي انتم بدكم اياه. اسمعوا كيف بيوم، شفتوا؟